السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله باش نشوفوا حلوة ال banane أو كيكة ال banane، سهلة وسريعة ولذيذة. نستحقوا زوز حبات banane نقشروهم، هذه وصفتي تقريبا يوم بعد يوم، سهلة وسريعة وتحضر يعني في 5 دقائق كما قاعدين تشوفوا. ننصحكم تجربوه خاصة في أعياد الميلاد، في رأس السنة، يا كل يوم، خاصة الوليدات الصغار تنجم تحطهم لهم يهزوها لهم جا في المدرسة نتاعهم. كما قاعدين تشوفوا هوني قاعدين نحطوا في البطاطا، في البنان يا ربي. هوني نعملوا 5 كعبات أصفر العظم، معاهم تقريبا 3-4 ملاعق حليب، شوية فانيليا وكذلك شوية فرينة، ونقوموا بخفقهم. تستحق منا شوية وقت الخفق متاعهم. هوني حطيت 5 أبيض البيض اللي خرجناهم من الصفار، نقوموا بركضهم ونحطوا عليهم تقريبا 3-4 ملاعق سكر. السكر اختياري، التحلية اختيارية. التحلية متاعنا اليوم هي تحلية البنان، يعني قمة في الروعة، لذيذة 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 بزاف. هوني حاطين عليها الأصفر العظم اللي خلطناها مع الفرينة، المكون الأول حطيناه على المكونات الثانية. هوني شوفوا كيفاش نغمسوا البنان متاعنا. نهزوه كامل ونحطوه تويكا في القلاية متاعنا، نرشوها بشوية زيت. شوفوا محلاها، استنى نقلبوها تشوفوا معناها الجمال متاعها ما شاء الله. نغطيوها. هوني قلبناها، شوفوا كالصفورية، شوفوا كالبنة. اكو هوني نحطوها في طبق التقديم. التحلية متاعنا تقريبا تاخذ منا 10 دقائق. نزينوها اختياري. في كل المناسبات نتمنى انكم تجربوها على خاطرها بصراحة لذيذة برشا. البنات ما تنسونيش في لايك واشتراك.